السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال المانجمنت ديال السمستر 1، ليكسبليكاسيون خاصة بالباشلور بكالوريوس إيكونومي إي جيستيون بجميع لي فيليير ديالو، et aussi pour la licence fondamentale et pour les étudiants ولا les étudiantes اللي كيقراو المانجمنت l'entreprise ou son environnement ou l'organisation des entreprises في les différents établissements publics et privés. Donc la partie ديال اليوم هي la partie numéro 18 الجزء رقم 18 اللي غنبداو بشابتر جديد هما les fonctions d'entreprise ولا les grandes fonctions d'entreprise. Donc هنا نهضروا على les différentes fonctions اللي كاينين في l'entreprise، l'explication غتكون bien détaillée باش تقدروا تفهموا les différentes fonctions اللي كاينين في l'entreprise. Donc هنا في داكشي اللي درنا après avant باش تحقق l'entreprise ses objectifs وباش تواصل لا كرواسونس ديالها و ليفوليسيون ديالها. دونك خاصها تادابتا، خاصها تتاقلم مع لونفيرونمون ديالها و لي شونجمون دو لونفيرونمون، شنو هادوك لي استراتيجي اللي كيديروا. دونك هنايا ابري ما كتحدد لي زوبجيكتيف افيكسي، ابري ما كتدرس لونفيرونمون ديالها وكتاقلم ديالها وكتشوف شنو هما لي زوبورتونيتي و شنو هما لي كونترينت ديال هاد لونفيرونمون. لونتربريز خاصها تحاول تكوردوني لاكتيفيتي ديالها دو مانيير راسيونيل، يعني تحاول انها تريبارتي تفرق لي ديفيرون تاش، كنقولوا حنا لي تاش ولا لي ديفيرون سيرفيس ولا ديفيرون فونكسيون اللي كاينين في لونتربريز دو مانيير لا بلي راسيونيل بوسيبل. يعني خاص دابا لونتربريز سي ان جروبمون ايمان هيرارشيزي، يعني كاين بليزيور فونكسيون، كاين اللي مسؤول على la production, qui est مسؤول على l'achat, qui est مسؤول على الفون، qui est مسؤول على السيكوريتي، qui est مسؤول على l'administration، qui est مسؤول على les salariés، qui est مسؤول يعني كاين اللي مسؤول على la comptabilité، qui est مسؤول على الفينانسمون. كاين بزاف ديال لي سيريز ولا بزاف ديال لي فونكسيون في لونتربريز. دونك هنايا لونتربريز باش تقدر توصل لي زوبجيكتيف ديالها، هاد لي ديفيرونت فونكسيون ولا لي ديفيرونت سيرفيس اللي كاينين عندهم لي ديفيرونت تاش خاصها تفرقهم دين مانيير rationnel باش تحقق les objectifs. Donc هنايا خاصنا ضروري l'entreprise identifier les grandes fonctions ديالها. Donc c'est quoi une fonction؟ ملي كنهضروا على une fonction نبداو اول حاجه بالنوسيون دو فونكسيون، ماشي فونكسيون كيما عرفتو في الماتيماتيك الداله، نو هذه فونكسيون يعني مهام ولا وظيفه. دونك لا فونكسيون الوظيفة ولا المهام définit les objectifs permanents, les tâches principales, les compétences et les moyens mis en œuvre et les relations tant hiérarchiques qu'opérationnel. Lié à la fonction, on a la définition à la fonction d'un membre du personnel ou d'une catégorie de membres du personnel d'une entreprise. Oui, mais d'abord définition de la fonction. Donc, la fonction d'entreprise ou المهام ou الوظيفة هي
هي كتورينا ولا كتعطينا ولا كتعرف لينا لي زوبجيكتيف بيرمانون، حيت من لي فونكسيون دو لونتربريز كنعرفوا لي زوبجيكتيف، الاهداف المستمره ولا الاهداف الدائمه ديال لونتربريز. لي زوبجيكتيف بيرمانون ديال لونتربريز كنعرفوا لي طاش، يعني المهام، لي ديفيرون طاش ديال هادي، الطاش ديال هادي، ديفيرون طاش المهمين اللي كاينين في الشركه. لي كومبيتونس، المؤهلات، لي مويان، كنعرفوا لي مويان مين اون اوفر، يعني المويان اللي كتستعملو لونتربريز. وكنعرفوا اوسي ديك الغولاسيون اللي كتجمع لي مومبر ديال لونتربريز، يعني لي مومبر سوا كان بيرسونيل واحد او جروب دو مومبر. دونك هذا هو التعريف ديال فونكسيون دونتربريز. دونك الفونكسيون الي تري تري امبورطون في لونتربريز، حيت الفونكسيون دونتربريز هو كتساعد لونتربريز ان تحقق لي زوبجيكتيف ديالها. علاش؟ لان كندير واحد لا ريبارتيسيون دي طاش، تقسيم ديال المهام، تقسيم ديال لي زوبجيكتيف، تقسيم ديال لي طرافو بواحد الطريقه راسيونيل. وهاد المهام ولا هاد لي طاش ولا هذا كتسمى فونكسيون. دونك دابا نشوفوا لي ديفيرون فونكسيون دو لونتربريز. المهم نبداو باول حاجه بالنسبه لي ديفيرون سميتو، نبداو بالتقسيم ديال فايول. دونك نشوفوا les grandes fonctions de l'entreprise selon Fayol. Selon Henry Fayol, c'est un économiste. On va نشوفوا بزاف هاد Fayol هذا نهضروا عليه. Donc Fayol a distingué entre 3-6 fonctions principales au sein d'une entreprise. Donc, أول fonction, maintenant, fonction technique. Fonction technique. وظيفة تقنية، fonction technique. يعني أن les personnels, les membres du personnel اللي كاينين في هذه الفونكسيون هذه واللي مسؤول على هذه الفونكسيون كيهتموا بالجانب التقني ديال لونتربريز. يعني كنهضروا على produire et transformer, yani produire les biens et services et la transformation des produits, transformer. Deuxième fonction, il y a fonction de sécurité. Fonction de sécurité. Donc, les membres qui ont fait la fonction, les مسؤولين على la fonction, كيهتموا بلا sécurité ديال l'entreprise, c'est-à-dire protéger les biens et les personnes. يعني كيحميو les biens ديال l'entreprise حتى les personnes ديالها. Troisième fonction هي fonction comptable. وهادشي راه selon Fayol, d'accord. comptable يعني مسؤول على la comptabilité ديال l'entreprise, المحاسبة، يعني enregistrer les données comptables، يعني كيسجلوا les données comptables، يعني أي opération économique كديرها l'entreprise كيسجلوها، l'achat, vente, le paiement des impôts, paiement des personnels, etc. Quatrième fonction, il y a fonction financière. financière يعني كيتكلفوا بالفينانسمون ديال l'entreprise. هنا كنهضروا على c'est-à-dire كيقلبوا rechercher et gérer les capitaux، يعني كيقلبوا على les capitaux، الفلوس، les fonds، وكيجيريهم، يعني كيحاولوا يجيريهم دي فاسون راسيونيل اللي ساهم في الديفلوبمون ديال l'entreprise. Cinquième fonction, il y a fonction commerciale. Fonction commerciale. Donc fonction commerciale, هاد بالنسبة لهادو اللي كاين fonction commerciale ولا هاد لا fonction كتكلف بالachat، يعني acheter et vendre، يعني كيشريو les produits ولا les biens ولا les matières premières وكيبيعوا les produits اللي كتنتجهم l'entreprise. Dernière fonction اللي هي fonction administrative، وهذه كاع اللي ركز عليها مزيان هنري فايول. administrative. Donc pour Henry Fayol
la fonction administrative هما les rôles ديالها. donc fonction administrative شنو كدير؟ كدير prévoir يعني les prévisions توقع، كدير prévoir يعني كدير les plans، organiser aussi commander كتعطي les commandes، coordonner يعني كتنسق coordonner، et enfin contrôler كدير le contrôle. المهم بالنسبه لهادي هاد الفونكسيون هاد الادمنستراسيون سون يعني فايول كنسميوها بي او سي هي بي او سي. بي الاولى بريفوار، او اورغانيزي، سي كوموندي، سي كوردوني، et c'est l'aura contrôlé. هذا هو le rôle des fonctions administratives selon Henry Fayol. donc pour Fayol كاين 6 ديال les fonctions في l'entreprise، 6 ديال الوظائف، 6 ديال المهام. fonction technique اللي مسؤول على la production la transformation، fonction de sécurité اللي مسؤول على la protection des biens et des personnels، fonction comptable اللي مسؤول على l'enregistrement des données comptables ديال l'entreprise ولا les opérations اللي كدير l'entreprise، fonction financière اللي مسؤوله انها كتقلب كتريشيرشي على لي كابيتو كتجيريهم، fonction commerciale اللي مسؤوله على l'activité commerciale de l'entreprise c'est-à-dire l'achat ou la vente، et enfin fonction d'administration ديال الاداره اللي لي رول ديالها كنرمزوا ليهم بي او سي سي. يعني الفونكسيون ادمنستراتيف كدير بريفيزيون يعني كتبريفوار يعني كتفيكسي لي زوبجيكتيف، كتورغانيزي، كتكوموندي، كتكوردوني اي كتكونترولي. دونك هادو هما. دونك ان شاء الله في ليبيزود الجاي نحاول نشرح لكم لي غروند فونكسيون اللي كاينين في لونتربريز بالتفصيل. يعني شاك فونكسيون غناخدو عليها فيديو نشرحوها مزيان باش تفهموها. دونك جيسبر انكم استفدتوا. او ريفوار حتى المره الجايه ان شاء الله. بسلام عليكم.